هاي جايز، لما جيت لكم المقطع الجديد اللي حيكون حقنا الفيديو هو زي ما شفتوا في بداية المقطع راح يكون إن أنا كيف مثلا أغير صوتي في برنامج إنشاد. فلا تعالوا خلينا نبدأ بالفيديو. بس قبل ما نبدأ الفيديو حبيت أقول لكم، لأن يا جماعة بالمرة كان كثير الناس يعني اللي يقول يعني يبوا دعم وزي كذا، ونفس دول الناس كل شوي يعني يجوا يبدلوا أحيانا حساباتهم. فالصراحة يعني ماني عارفة أنا يعني هذا البنت من يعني مين طلب أول وزي كذا، فتلخبط. فيعني سامحوني، فممكن يعني أدي لكم إياها كده يعني ملخبط. يعني ممكن خلاص راح أبدأ من الفيديو الجاي، يعني الناس يعني بس حختار شخص واحد من كل فيديو يعني دعم. فالآن يعني هم في شخصين طلبوا مني من زمان دعم، فأنا راح أدعمهم يعني من الفيديو الجاي. فأوكي لا أطول عليكم، تعالوا خلينا نبدأ بالفيديو. فأوكي الحين يعني كده حتكلم شوي بالكاميرا. أوكي حس كده كفاية، راح نخرج نرجع على إنشات. اوكي خلاص دحين كده حطيت الفيديو. دحين راح اسمعكم اول شي كيف كان صوتي. فاوكي دحين يعني كده حتكلم شي بالكاميرا. اوكي تمام خلاص. راح تحطوا عند السرعة اهو، شوفوا تضغطوا عليه تزيد مثلا 5 كده شوية. فاوكي دحين يعني كده حتكلم شي بالكاميرا، شفتوا؟ دحين راح نرجع مثلا تقولي لا ده ما عجبني انا ابغى ازيده، نحطه كده اهو. فاوكي الحين يعني كذا حتكلم شوي بالكاميرا، شفت صوتي يتغير. نرجع اهو. فاوكي الحين كذا حتكلم شوي بالكاميرا. اوكي ده صوت يعني سريع مرة، فراح ننقص شوية ممكن هنا. فاوكي الحين يعني كذا حتكلم شوي بالكاميرا. اوكي مثلا كذا. فاوكي الحين يعني كذا حتكلم شوي بالكاميرا. فاوكي يعني كذا لكم الحرية انتوا تزودوا السرعة تنقصوها، يعني على حسب النبرة اللي انتوا عجبتكم في هذا الفيديو. كذا يكون غلق فيديونا هذا اليوم. اتمنى استفدتوا. لا تنسوا الضغط على زر اللايك والشير والاشتراك وبس. باي.